اهلا la famille، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نجلس باش نشارك معكم. المهم ان شاء الله هذا النهار عندي مشارجي، عندي هنايا كوموندات. هاد ال commande هذا ديال عبير وماماها، عبير مغربية في الهند، غندير ان شاء الله commande ديالها، غندي عند خالتي قماري. وهنايا عاوتاني عندي la commande. المهم انا غادا خاصني نصاوب ال portable ديالي وان شاء الله غنطرق لها la commande. ايوا اختكم الحمد لله بعدا ساليت الخدمة ديالي، ساليت السلعة. دابا اللي عنده شي commande كنجمعها ليه. هانتوما الشبابيك الشبابيك، راه باقي عندي هاد القصريه عامره، عاد خاصني نغلفها مزيان. وعندي واحد القصريه عاوتاني اخرى عامره. هاد ال commande هذا ديال فاتحة نجم. ايوا خليكم معايا في هاد النهار، غيكون عند اختكم chargé. عندي ال chauffe-eau خاسر ليا، تا هو غندي عند المعلم. portable عندي خاسر، كنصور غير portable ديال راجلي، حتى هو عندي حتى هو ان شاء الله غندي عند المعلم. المهم خليكم في هاد النهار ديال الحد غير ديال الجري جري جري. حتى راجلي غندي المعلم باش نفورماطيه، باش نفورماطي تا هو خاصو واحد ال formatage، حقاش مرة مرة مسكين كيزابي، داكشي علاش. ايوا يلا خليكم معايا في هاد. دابا كنزل في السلعه. شوفوا تبارك الله هادشي كله ديال الناس ما شاء الله، كوموندات ديال الناس. المهم ان شاء الله راه غنخلي لكم النمرة ديال التليفون، اللي بغات تواصل معايا مرحبا بها. راه دايرة حتى البليغات، دايرة لهم 80 درهم، الشباكيه 100 درهم. البنات اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، الخليع موجود، اللوز، الزعتر، كلشي موجود ان شاء الله. غير انا رجعت معكم البنات، عرفتي مع الشتا حتى حاجة ما كتبان ليا ولا القسم. كي قلت لكم انا كنصور غير ب portable ديال راجلي. واش غنقول لكم البنات، عرفتي خسر ليا ال portable، مشكلة وحق الله العظيم الا مشكلة. عرفتي ال pièce ديالو ما لقيتهاش. دابا راه جاية 15 يوم ودايره مع واحد الولد، قال لي غنجيبها لك غنجيبها لك غنجيبها لك، قال لي راه واحله في الديوانه. ايوا دابا غنمشي نشوف، ما نقدرش نبقى نتسنى فيه لان ما بقيتش كنلوح الفيديوهات وما عنديش باش نصور. مشكلة والله القسم الا مشكله. ايوا خليكم معايا في هذا الفيديو. كي قلت لكم البنات كلشي موجود، الزعتر، اللوز، الزبيب، الشباكيه، الخليع، كاع داكشي اللي غتحتاجوه في رمضان غتلقاو عند يوميات كوكونات. باقي السمية كاع ما بدلتها بالفرنسي. المهم ان شاء الله دابا نحاول نبدلها في هذا الفيديو هذا، ان شاء الله نحاول نبدلها الا تفكرتها. اللي بغيتو شي حاجة مرحبا بكم البنات. عرفتي الشباكيه راه ما نقولش لكم شي حاجة خطيرة ومعلكه وهشيشه وبنينه، عرفتي مصايباها بالزبده زوينة ماشي بالزبده. المهم احتراما لجميع الماركات. المهم راني شاركت معكم في واحد الفيديو الزبدة اللي كنخدم بها كتهشش الشباكيه وكتجي لذيذة وكتجي زوينة البنات. عرفتي كاينه واحد الشميشه ما نقولش لكم. هذا الجو هذا ديال الربيع والغابه والله العظيم. هاد العطلة انا ما سافرت ما والو، شكون اللي سافرت شكون اللي فوجت شوية. نخليو ان شاء الله حتى العطلة اللي من ورا رمضان، الا كساب الانسان هذيك الساعة راه يخرج شوية. هاد العطلة جاتني مع الخدمة الحمد لله والشكر لله، وجاتني مع واحد المرضى اللهم لك الحمد. المهم انسان كنحاولوا نصبروا وصافي، ما الجهد لا جهد الله وصافي. يلا خالتي قماري يا عرفتي راه كتصوني وتصوني وتصوني، كنقول انا قربت انا قربت، يلا راني جاية عندك غير صبري. المهم البنات غنشارك معكم المحل ديال سعيدة اللي كاينه في الحي المحمدي. جيت نتقدم من عندها طويجنات على حسب رمضان. المهم البنات راه دخلت سلعه جديدة، جيو خذوا السلعة ديالكم. جيت انا وخالتي قماري ومعايا راجلي والدراري وداك الشيء. شوفوا تبارك الله السلعة اللي عندها ما شاء الله. نصور لكم هكا المحل باش تعرفوا اشنو كاين. ها انتم شوفوا تبارك الله السلعة راه كلها جديدة، يلا دخلتها ما شاء الله. ها انتم شوفوا هاد الغراف ديال الطين واعرين، ضروري غناخذ من هذا، ضروري غنقول لها جبدي لي شي واحد. والمديره ديالنا راهي فمشرفانا المديرة ان شاء الله. دابا نديرو لي واحد ال commande، قلت لها زيدي عند سعيدة، قالت لي، قلت لها ما بقاش الحال. جراتني قلت لها انا راه زربانه، قالت لي الا ما مشيتيش دابا ما غتاخديش. ايوا درنا حج وزيارة. ها انت خالتي خديجة الا بغيتي تجي راه السلعة موجودة، دابا نعيط لك appel. شوفوا تبارك الله، ها انت شوف. والله ما تخلصوا. شوفوا هادشي، هادو خديت منهم واعرين واعرين فنين واعرين. يلا خديت هذا، سعيدة مسكينه عطاتو ليا، عطاتو لراجلي. اللي قال عطاتو لك. والله الا عطاتو لراجلي هذا. ندير لكم هو فيه شي شيء. هي عطاتني هذا مسكين. هذا خالتي قمريه تحلف ونحلف، قالت لك ديال رمضان. صدقات هي مخلصة. ايوا هذا هو اللي يرحم الوالدين. حنا كنا ناويين نخلصوا هادشي ساعة ربي. والله الا صدقت انا مخلصة غير هذا ديال خالتي قماري. الله يخلف عليك، الله يعطيك الخير. هي طاجين وانت طاجين. والله الا الله يخلف عليك، الله يعطيك صحيحتك. هذا حمقني انا، واعر واعر هذا. قالت لي راه كاينين خاصك الكبار. البرايمة. واعرة واعره، خوخه ضروري خاصها تجي تقضي هادشي. هادو حمقوني انا، شوفوا من الصغير حتى الله الكبير. يشافي لي الزوج ديالها. الله يشافيه مسكين، والله يعطيها صحيحتها باش توقف معاه. والله الا والله يشافيه ليها في هاد العواشر يا ربي. ونبغيكم البنات كلكم تدعوا معاها، والله تدعوا معاها بالصحيحه ليها ولراجلها ولوليداتها، لان المريض ملي كيكون في الدار راه اللي مقابل هو اللي مريض البنات، وحق الله العظيم. ايوا واش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يشافيها مسكينه. كي جيتكم ها انا جبت لكم الشريفيه العلوية. خارجه الضوء. كنا عند مسكينة. سعيده. وياه. جريتها جايبه لي ال commande ديال ام عبير، وعبير حتى هي ام عبير. ام عبير وعبير مسكينه الله يعطيها صحتها. المهم انا بغيت نشكرها بزاف، بغيت نشكر لا. خالتي قمر لا، حيت هي اللي ماشي عرفتني عليهم. الحمد. نبغي وعرفتي دابا انت كيفاش طرالك. والله دابا انا يعطيها. جات عندي ام عبير، عطيتها الزيتون، تصوروا ديالي الزيتون. شوف الله سبحانه وتعالى. هذاك الزيتون ديالي هما صحابو ديال كريمة وبارطاجاوه في الله بغى ليها الخير. شوف سبحان الله العظيم، انا ما كنعرفهاش عبير، تلقيت راسي مسكينه. هي امها مسكينه، امها المنتدى. امها مسكينه كتقول لها بنيتي partager زيتون هذا. زعما. واختها ريم حتى هي تحية ريم، ليها. عجب هذاك الزيتون، قلت لها انا غنعيط على والله كريمه. القسم. راه الزيتون ديال الدار والزيتون عرفتي والله ما يصوف الزيتون يصوف ديالي. واعر واعر واعر. والله حتى ما درتوش انا، مازال ديك قالت لي خالتي القرعة كتحافظ، ولكن انت ديالك دايرة في بواطه. في بواطه ما وخليتها غير في كيخسرش. البلاكار، اقسم بالله ما كيصوف. لا والو ما راني يصوف جبت ما والو. راه كنفطر به دابا. لا جبتو مخير. مخير. والله القسم عرفتي ملي يعطيك قالتها الصحة. ليا راجلي في البلاصة جبت الزيتون ما بقاش، انا راه عطيتها صيفط ديالي الربيعه أنا. الزعتر ديالك راه مشى الربيعه. شتي تبارك الله. عجبها. قالت لا لي الناس كلهم ماما عجبهم على الزعتر. ريحه فيه، قلت لها راه زدرابي وداك الشيء. الزعتر واعر صراحة، الشريحة والزيتون ثاني، الشريحة الجازيه. أييه. قالت لي على شريحة مع عجبتهم السلا. بزاف. قالت لك الشريحة راه دار عليها العام عندك، عقلتي دايرها خطيرة. في ال congélateur يلاه بقات زوينة. لا لا. ايوا صافي مسكينه عبير شداتني وحطاتني مسكينه في المنتدى حطتها. بلا ما نقولها لا الحمد بلا لله. حتى حاجة، الحمد لله وهاتي وشكرا شوفي لله. العواشر ونبغي نقول لها هادو. شكرا لك عبير الله بزاف، يحفظك. والله يخطيك والله يخلي لك ميمتك والله يخلي لك وليداتك اختي. الله يشافي لها ميمتها الله مسكينة. يشافيها وعواشرك اختي مبروكه، لا انت الحمد ولا لله، العائلة الحمد ديالك. لله. كبرتي بيا اختي وعجباتك السلعة وتقديتي من عندي، شكرا لك بزاف. وبغيت نشكر حتى فاتحة نجم حتى هي تستاهل، حتى هي نجم حتى هي راه خطيرة في زعما ال partage. تبارك الله بلا زعما يوتيوب هذيك. زعما لا وراه يخطيها. أمينة تيزنيت. التواضع هذاك النهار قالت لي كريمة بغيت نصلي صلاي شي حاجة. بصح. قلت لها اختي زيدي مرحبا بك، امينه الدنيا تيزنيت اليوم هانية. دوات معايا، راه كيعرفوها زعما الناس ديالي. اللي عرفتني عليهم خالتي قمر قالت الله لي يعمرها. راه جمعت ثاني شي commande ليهم ديال راه انا شتي صيفطت تبارك ليا. الله. ايوا لا خطيك علينا خالتي قمر. وبالصحه والراحة. وخيرك غادي يرضى نقول الله سبحانه شوفي، وتعالى. هذاك هادشي اللي الرزق غنقول لك. ديالك مصيفطو لك الله. الحمد لله قال لك والشكر الله لله. ملي كيقسم لك شي حاجة كيسخر لك الله الحمد عباد لله. الصالحين. الحمد لله، سالينا اللهم لك صافي. الحمد زعما. الله يعواشر يعني غير مبروكين. الله يبارك الله فيك. يدخلهم عليك بالصحة الله يخلي لك والسلامة. حسن صحيحتك. الله يبارك لك في صحيحتك وفي الزوج ديالك وفي آمين. جميع وليداتك. المسلمين. وهذا الشيء اللي كاين. انا رجعت البنات للدار نشارك معكم هذاك الشيء اللي عطاتني خالتي قمر الله يخلف عليها مسكينه وفكراني، عطاتني الباروك ديال برا. ها انتم مصيفطين لها تبارك الله صحاباتها والناس اللي كتعرف دائما كيصيفطوا ليها ما شاء الله. عطاتني هاد déodorant والقهوة ديال برا وحد bain douche، شامبوان هذا، وعطاتني الكوك حتى هو، وعطاتني الباروك ديال ال flan، واحد ديال ال pistache واحد يمكن ديال ال vanille. ومسكينه شاريه ليا النعناع، ها انتم الملقم مع الفليون مع المرددوش مع البروج مع تبارك الله مسكينه الله يعطيها صحتها. وصيفطات ليا هذا الفانيد ديال الظهر، حيت الظهر قاتلني البنات ملي كطحت عليه في العيد كبير، ومع الخدمة دابا عطيت لاطاك الخدمة صافي ضرني بزاف. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم دابا انا غندوز مع باقي الحال، غندوز ان شاء الله نجمع حوايج الحمام وغنمشي للحمام ضروري، غنمشي نتحمحم لان وسط السيمانة غيكون المقاتلة والزحام على الحمام. غنمشي اليوم الحد غنلقاه خاوي وهاديك الساعات نرجع نتلاقى بكم. المهم هنا البنات غنشارك معكم التبريمه اللي كنبيع. عرفتي هذه البنات راها خطيرة، هذه كنخلطها مع الصابون البلدي وغنزيد عليها واحد الطريطيقه ديال العكر الفاسي. عرفتي راه ما نقولش لكم على رويحه في هذا العكر الفاسي خطيرة البنات. ها نتوما صافي هذا هو القياس اللي غندير حتى نوصل للحمام ان شاء الله، وغنزيد عليه الصابون البلدي كيعطيو لينا تمايا في الحمام التركي، ونجمعو بشوية ديال المدافي. وها هي التبريمه، يا سلام ما نعاودش لكم، خطيرة جدا. انا رجعت معكم الكوبيدات ديالي، كصبحتوا لاباس عليكم. هذا راه النهار الثاني ما بقيت صورت معكم حتى شي حاجه، وجيت نختم معكم هنايا la vidéo باش ما نطولش عليكم. وهكايا مشيت انا ل monter باش ان شاء الله ننزلوا لكم هكايا نهار ديال الاثنين في العشيه. المهم هنايا هادو هما الطواجنات اللي كنت خديت من عند سعيدة مولات الطواجن اللي كاينه في الحي المحمدي. غنخلي لكم العنوان ديالها والنمره ديال التليفون، غير سيروا خذوا من عندها السلعه، راه عندها السلعة زوينة وال qualité، ديروا لها هجوم تبارك الله، السلعة عندها كطير. حنايا كنا مشينا البارح انا وخالتي قمري، عرفتي السلعة جات في الصباح، طارت في الصباح. حنا مشينا مع هذيك ال 12 الوحده، لقينا تقريبا السلعة كلها مشات ليها. المهم حتى حنا خدينا الباروك وخدينا حقنا كما كتشوفوا. هذا اللي كانت خدات ليا خالتي قمري، وهذا سعيدة مسكينه كانت عطاتو لراجلي. حمقني انا هاد الطويجين هذا، فن فن فن. وهذا الكبير اللي كنت خديت انايا. المهم هادو ان شاء الله غندوز دابا نخدمهم وغنوجدهم ان شاء الله، باش هكا ان شاء الله ملي يدخل رمضان لقاني وجدتهم وصايبتهم. الا بغيت نصايب فيهم شي شهيوه ولا نصب فيهم شي حاجة نلقاهم موجودين. يلا خليتكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي، وبسلامه عليكم وعواشركم مبروكه ورمضان كريم بالصحة والسلامه.